تعرف يا حبيبي إذا بعدت عن الشط 5 متر 6 متر 4 متر وبتحفر تطلع لك مي حلوة. اطلع يا سيدي، احفر احفر احفر، هاي بلشت تطلع المي. سبحان الله. يعني تصور البحر مالح بس تبعد عنه شوي وتصير تحفر بالتراب بتصير المي نقية وايش مي حلوة. طلع سبحان الله. لسه هسه راح نشوف نقاوتها على اصولها، بس خليك معي وركز معي. ايوه ايوه، المي حلوة حلوة راح تطلع. جربها، اي واحد بنزل على البحر يجربها ويقول لي شو بصير معه. شايفين كيف صارت؟ سبحان الله، مية بتاخذ العقل ومي حلوة مصفية. سلام.